شباب قد أناب وإلى الله استجاب. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. هيا اجعلوا يحلفون هذه الأشياء. يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب. يا شبابا قد أناب وإلى الله استجاب. إن من يرجو قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. بسبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء. فليعد للدين مجد وليعد للدين عز. يا شبابا قد أناب وإلى الله استجاب. إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب. يا شبابا قد أناب